شو يا معالي الوزير، شو يا جاري، شو هالمقابلة الأخيرة هيدي؟ والله حطيت لنا راسنا بالأرض، فوتنا بالحيط. المقابلة اللي قبلها ما شاء الله عليك كنت يعني سقفك عالي كتير، خونت الحزب وهددتهم باللامركزية الإدارية وبتنفذها لحالك من دون ما تسأل حدا. أنا صراحة قلت هيدا هو، هيدا زعيم المسيحية، هيدا مار يوحنا مارون، هيدا الأباتي القسيس، هيدا الباش مارون بالدكوانة، هيدا أنت، هيدا أنت المخلص. ماشي مرة 24 ساعة السيد أنا مغروم فيه، والسيد أنا بحبه، وأنا ما قلت هيك، وأنا بفهم إنه هو عصب، وشو قصتك، شو صار معك؟ وهيدي أنا قبل السحسوح وبعد السحسوح أنا اللهجة ما بحبها يعني، بس خبرنا شو صار معك. حدا ضغط عليك يعني؟ حدا مهددك؟ لك بنفديك بدمنا نحن، انت قول بس دم، خد قد ما بدك دم، بس خليك على مواقفك. بس منيح، انا مبسوط منك، ضليتك على موقفك، ما بدك لا جوزيف عون ولا سليمان فرنجية. جوزيف عون لان ما بدك انه كل ما واحد يصير قائد جيش دغري يعمل رئيس جمهورية، بس لك عمك شو؟ ما عمك قائد جيش، كيف ظابطة مع عمك ما بتزبط مع جوزيف عون؟ ومن بيت عون كمان هو ما بتزبطهم. ليك ما انت هي المشكلة تبعك، انه اذا اجى جوزيف عون رئيس جمهورية انت خلص ما بقى في جبران، لانه جوزيف عون هو اللي لازم يخلف الجنرال بالتيار مش انت. بعد عمرا طويل يعني، بعد ما يموت الجنرال جوزيف عون لازم يخلفه. ما تطلع فيهم، هيدا قائد جيش وهيدا قائد جيش، هيدا من بيت عون وهيدا من بيت عون. ما الحركة العونية اهم اساس من اساساتها اللي انبنيت عليهم هي المؤسسة العسكرية. مشان هيك عم تحاربوا لجوزيف عون انت، لانه اذا اجى رئيس بقلب التيار ما بتقعد تشوف شيء انت، بتصير الشعبية كلها لإله. الجنرال عون ما بدك تبين انت قدام الجنرال عون. وسليمان فرنجية، هلا انت ما بدك سليمان فرنجية لان ما لازم نرجع على ما قبل 2005 ايام الترويكا تتحكم بالبلد. ليك مثلا انت منك طايق قد سليمان فرنجية، انه مش طايقه يعني بالشخص، منك طايقه بالسياسة يعني، وبالنسبة لك هو بيرجعنا لما قبل 2005. طيب ليش ترشحت انت وياه بال 2005؟ انه انت ما بدك ما قبل 2005، بتيجي تترشح انت وياه بال 2005؟ ما عم بقول لك بعد 20 سنة، دغري على دمها، منك طايق الوضعية اللي هو بيمثلها، بتترشح معه على ليه بقى خيي؟ ما كنت طلقت من عنده السليمان فرنجية، رايح جاي رايح جاي، وهدايا وصيد ومحبة وظهرات وتحالف وخط واحد. هلا بعد 20 سنة جاي تقلي انه ما كان عاجبك ما قبل 2005؟ ما انت علمتنا نحبه لسليمان فرنجية، شو بيك؟ وما عدنا نعرف نبطل نحبه بسببك. كنت تقلنا انه سليمان فرنجية صادق ووفي وقوي والخط ذاته نحن وياه، ما كنتش تجيب لنا سيرة الترويكا بال 2005، العمل ايه؟ بتعرف شو عبالي؟ عبالي يتفقوا سليمان فرنجية وسمير جعجع. ايه عبالي يتفقوا الرجال، تشوف بس شو بده يعمل الحزب، تشوف اذا بده يضل متلقط فيك الحزب وكيف بده يواجه الرأي العام ويقول لهم انا ما بمشي بهالاتفاقية الا ما يمشي جبران.